زي ما احنا شايفين الجسر، اعوجاج جسر او اتجاهه وشكله جدا رائع للواحد ياخذ صورة هيك تكون مميزة مع الشجرة. يا صباح الخير. روعة، تصوير الصباح هذا رائع. تعال شوف يا سيدي، ملونة، عدسة مختلفة، زوم أكبر. هسه في عندي هذا المنظر رائع. بدنا ناخذ هلا هيك برج خليفة مع هذا من تحت. لونج اكسبوجر شيء رائع، او لونج شاتر سبيد، بعطيك ميزة سموثن، خليها. شو يعني سموثن بالعربي؟ ناعمة. ها؟ ناعمة. سوفت. لا سموث. اي سوفت. سموث تكون هيك حريرية. حريرية. طيب بتكون مو حريرية، مو حريرة. حرامية. هذا المنظر رهيب. لا شوف هلا بلش ضوء الصباح، فبدنا نستغله عشان ناخذ إضاءة تكون حلوة. هلا مع شروق الشمس تعطيني إضاءة حلوة، بالتالي بينزل عندي الشاتر سبيد، ببطل آخذ ل 30 ثانية، بصير أنزل 10 ثواني. بنجرب هيك 10 ستوب. عندي فلتر، هذا بخلي الدنيا معتمة للكاميرا، فبالتالي بضطر اعمل مانيوال فوكس قبل ما احطه، بعدين برجع بحط الهاندي فلتر وبجرب اخذ. في إلها حسبة معينة، لازم اخلي الشتر فاتح على اساس اطلع صورة اكسترا سموث، انه المي والغيوم تكون سموث، فعليا سموث. هي من اللحظات المميزة، لكن بدك تكون سريع انك تاخذ الصورة، لانه كل لحظة قاعد بترتفع الشمس، وبالتالي بتعطيك إضاءة أكبر، فبالتالي بتغير عندك السيتنجز تبعت الكاميرا، سواء الابرتشر، لا الابرتشر بضل زي ما هو، لكن الشتر سبيد بدك تغير السرعة. يمكن مش مبين بالكاميرا، إضاءة الشمس الخفيفة ضاربة على الغيوم من الأعلى، فمعطي لايت هيك حلو.
واخيرا احنا على الجهة الثانية من الجسر. انا بقوم بتصوير الجسر، هذه الحركة اللولبية للجسر من الاسفل مع المياه. بحاول اخذ لونج شاتر سبيد بحيث اطلع المي تكون سموث وحلوة مع اضاءة الشمس رائعة شايفين، والغيوم كمان تكون طالعة بشكل حلو. خلنا نجرب ونشوف. بهيك اعتقد بكون اخر شيء ممكن اصوره وبعدين بتوجه على البيت. فان شاء الله يعجبوكم الصور راح تشوفوهم هلا. اذا عجبوكم ما تنسوا، واذا مش مشتركين اشتركوا. بنشوفكم الفيديو الجاي.